حبت تطلع trend، mais trend مقود. تطلع ترند بوحده vraie تحكت عليك، وحده vraie كون طلعت وقلت فيك ولا جبت فيك ولا هضرت لك في بناتك ولا في ولادك عادي. ما ترند كي قلت لسفيان عام عام كي كنا مدابزين ودايرين l'ambiance، هذه ما هي كلمة طايحه، ما هي حاجة تاع عيب. اللي مات لا، شوفي، اكثر حاجة تخوف في السوشيال ميديا كي يموت لك الحوت، مهما ديري ما ترجعيهش. تكمل هذا اللايف وما نزيدكش اللايف من بعد. كي ندخل للدار ونديرها تاع المشتريات اللي نوريها لكم، اسمك ما ينذكرش من اليوم على لساني. كنت انا مع سفيان في التيك توك دايرين ال live، قال لي سفيان على كلاشيتيني، قلت له يا سفيان، قال لي لا، كنت live في التيك توك، جا طلع معايا سفيان. سفيان قال لي بلي راهم قالوا سفيان كلاشا كارولين. قلت له يا سفيان ما ديرش اليوم، هذاك الفيديو عندها عامين، وقت اللي كنت انا وياك نتكلاشا ونتكلاشاو مع نوال برك. قال لي انا كنت حاسب فيديو جديد. قلت له لا لا سفيان، هذاك الفيديو عنده عامين، والناس باغية ترجع القديم باش الغالب باش ينوضوا بلباله. هذا واش قلت له، وما زدناش كاع هضرنا عليها، ما هضرنا عليها لا بالخايب لا بالشر لا والو. تفكرنا غير عامين تاع الكلاشات. هذا مكان الكلمة اللي قلتها بالمضبوط، باللي قبل عامين كي كنا نتكلاشاو انا وياك، وثاني كانت نوال تتكلاشا، ça y est انتهت القصه. ما جبدنا لك على ماكلتك، ما جبدنا لك على داعمينك، ما جبدنا لك على ولادك، الله يسهل عليك. mais راكي كبيرة وحشمي على شيبتك. دروك قبل عامين ودروك ماناش في نفس الوقت وماناش في نفس المستوى وماناش في نفس العمر. بنتك راهي عروسه كبيره، بنتي راهي مرا يريد، راهي بزلت بنتي، وبنتك راهي قريب تولد. حشمي على روحك وحشمي على كمارتك وحشمي على شيبتك وحشمي على كعالتك المدليه اللي شابت. ça y est دروك راكي tante، راكي قريب تولي جده. خدك من المعايير وحكمي بلاصتك وخليك رزينه وخليك ثقيلة وخليك واعيه. شكون اللي مازالها باغية تصفق في 2025؟ قالت لك راهي تهضر على البارح كيما كنتي مع سفيان في التيك توك، كيما قلتي له كلاشيتني عام عام كيما نوال بريطانيا. واه ما قلت حتى حاجة عيب، خاطرش طلع معايا سفيان في التيك توك ولاو يخرجوا لي فيديوهات القدام. قال لي كارولين واش بيكي؟ قلت لهم سفيان كلاشاني. قلت له هذاك الفيديو قديم عنده عامين، كي كنا انا وانت ونوال نتكلاشيو. هذه فيها عيب؟ هذه فيها هضره طايحة؟ ما فيهاش هضره طايحه. راهي على تاع هذا اللايف، لا لا باغية ترجع، ما لقاش كيفاش تجبد، جبدت بهذه الكلمه. درت البارح، انا كنت البارح live، جا عندي سفيان قال لي بلي واش بيكي راكي قلتي لهم سفيان كلاشاني. قلت لهم لا، قلت لسفيان، قلت له لا لا، فيديو تاع عامين قبل جبدوه الناس. قلت له هذاك الفيديو كاع زمان كي كنت نتكلاش انا وياك ونوال. هيا هي جبدت غير من الكعاله، جبدت غير من هذه الكلمه. هاكي لا ترجعي التفاعل بيا انا من هذا اللايف وما نزيدكش. اصلا ما عندها قاعدة غير في نفس الكلام تخر، ما تبدل فيها والو. صايح حشموا على رواحنا، ما بقالناش حنايا معايا في السوشيال ميديا. اصلا ما عندها، ما عاد ما تعايرني، ما عندها حتى جديد. قالت لك اسامة فهم روحك. لا لا اسامة فاهم روحه، انا اللي مانيش فاهمه روحي، واحد ما يكذبش. اسامة راه فاهم روحه، انا اللي مانيش فاهمه روحي، انا اللي راني متخوفه من فكرة الارتباط بعربي. مع اللي اسامة عقليته عقلية قور صراحة، راني نعرفه في عامين حق ربي. مين لا غالب، انا عندي هذيك الفكرة تاع التخوف تاع الارتباط من اي شخص عربي. لا نخاف حريتي تتقيد، وانايا تاع صاكي وتاع لوطوتي. كنت قاعدة ما لقيت ما ندير، خرجت جبت des robes شابين. نخاف غدوه ندير راجل يبدا يقول لي لا راكي شريتي وراكي عملتي وراكي دخلتي وراكي خرجتي. انا هذه الفكرة اللي مخوفتني باش ندير راجل عربي في حياتي. I like When is Tom gonna be home Good from luck. work? ها؟ When is Tom gonna be home from In work? the night. Why? I just wonder. Because then we have the whole day to ourselves. Yeah. زوج مرة. نهضروش على الزواج. كي نزلت لتونس قال لي تجيك يما، تجيك، يجوك خاوتي، يخرجوك، يحوسوا بيك. قلت له: اسامه، راني دايرة عملية وما نقدرش نتنقل بزاف، المرة الجاية كي ننزل تونس. والله العظيم قال لي حتى ننزل نلاقيك في تونس. قلت له ماشي هذه المره. وشحال من خطره نقول نروح نتلاقاو في فرنسا ولا نتلاقاو في نص الطريق بلجيكا ولا، ربي ما يكتبش. mais في حياتي كاين تونسي، oui، كاين تونسي واسمه اسامه. راني دايرة له abonner في الانستغرام، تدخلوا تلقاوه يدير boxing. عامين عامين كنت زوجنا فيهم، كون عندنا زوج ولاد. الله غالب، ربي ما كتبش، ما تحسيش، هذه دنيا.